الصامتة كلنا في دفينا، المقاومة الصامتة كلنا في دفينا. هذا الجلسة نشيد الحزب الاشتراكي الموحد من أول المتضامنين مع أهلنا في الحوز والأقاليم التي أصابها الزلزال. أرواح شهداء زلزال الحوز التقت مع أرواح شهداء فلسطين وهي ترفرف ولا ريب فوق سمائنا لتستثير عقولنا قبل وجداننا. وترحما على أرواح شهداء فلسطين، كل شهداء فلسطين في غزة، في القدس، في الضفة وفي أي مكان، وتحية إجلال لشهداء زلزال الحوز والأطلس الكبير، نقف دقيقة صمت. تحية لأرواح الشهداء. كلنا في دفينا، فلسطين الصامدة كلنا في دفينا، فلسطين الصامدة كلنا في دفينا، فلسطين الصامدة.